انتظرونا على قناة العراقية في تجربة جديدة في مسلسل ملاك. محمد السالم. انتظروني بشخصية ملاك خلال شهر رمضان المبارك 2024 بحدوتة اجتماعية مختلفة وقصة حب فريدة من نوعها. شلونكم عيني، مشتاق لكم. هواي شفتوا نزلت صور وكواليس لمسلسل ملاك، ممثلين هواي نزلوا. شنو هذا المسلسل؟ انا راح اقول لكم شنو هذا المسلسل. هذا المسلسل قصص من واقع بلدنا الجميل. انتظرونا. اخر شيء اقول لكم مسلسل ملاك في رمضان، العبرة بالخواتيم. حيدر على الثاني. مرحبا، تحياتي للجميع. مرحبا الى مشاهدي قناة العراقية، قناة العائلة العراقية. راح يشاهدونا في رمضان مسلسل ملاك. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. انتظرونا مع شخصية مرام في مسلسل ملاك على الفضائية العراقية. تحياتي لكم، ذو الفقار خبر. انتظرونا في رمضان على قناة العراقية مسلسل ملاك بشخصية جمانة شهد. نور عاف إيطاليا واختار العراق. أحداث هواية تنتظركم برمضان على شاشة العراقية. انتظرونا بمسلسل ملاك. مرتضى أركان. مرحبا، راح نفاجئكم برمضان على قناة العراقية مسلسل ملاك. انتظرونا. انتظرونا في رمضان على قناة العراقية في ملاك. كل عام وانتم بخير. انتظروني في رمضان على شاشة العراقية في المسلسل الاجتماعي ملاك بدور غياث. السلام عليكم جمهورنا الحبيب الراقي المحترم، تحياتنا واحترامنا لكم ان شاء الله. انتظرونا في رمضان نقدم لكم ما هو جميل وراقي من خلال قناة كل العراقيين، شاشة قناة العراقية ومسلسل ملاك. تيسير احمد. راح نكون وياكم في رمضان على قناة العراقية الفضائية في مسلسل ملاك. نلتقيكم على قناة العراقية بمسلسل ملاك. انتظرونا. حيدر الخياط. انتظرونا على قناة العراقية مسلسل ملاك. انتظرونا في رمضان في مسلسل ملاك بشخصية سيلا على قناة العراقية. انتظرونا بشهر رمضان المبارك على قناة العراقية بمسلسل ملاك نغم المسعودي.